السلام عليكم خاوتنا، ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا جرس التنبيه باش يلحقكم كامل الجديد تاعنا. Même leur haine elle est devenue banale. Ouais, c'est un truc de malade. Les langues de tape elles sont devenues bavardes. Ouais, encore un tour de malade. السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم عندنا في deux pages Facebook ديالنا Meubles For You، Meubles 4 Saisons. كما العادة خاوتنا جبنا لكم un nouveau modèle اللي واسمه Nouveau Gazelle. Le prix ديالو 14 مليون و800 مع النقل والتركيب والكرسي وسرير صندوق هديه من عندنا، plus le porte-manteau، يعني ال chambre تجي كامل خاوتي من غير ال matelas اللي ما تجيش معاها. نخلوكم مع ال début تاع الفيديو. نبداو خاوتي، نذكركم بلي اسم الغرفة هو Nouveau Gazelle. Le prix ديالها هو 14 مليون و800 مع النقل والتركيب والكرسي والسرير صندوق هديه من عندنا، بالاضافة الى porte-manteau حتى لشهر نوفمبر. l'armoire تاعنا خاوتي كما راكم تشوفوا 3 portes coulissantes، طول تاعها 2 مترات 55، الارتفاع تاعها 2 مترات 25، التقسيم تاعها كما راه يبان تصاور. Voilà خاوتنا ال porte-manteau المهدى مع كاع les chambres ديالنا، يجي على حساب la couleur تاع la chambre ديالك. و la carcasse ديالنا تجي كامل en bois rouge، la finition très bien finie. Voilà ال pyjama doré ما يحولش ما يصرى له حتى حاجة. الزجاج تاعها برونز، فيها 3 spots. Le bas ديالها يجي مرفود ب les pieds en bois rouge، ما يصرى لهم والو، même si بالماء même si باي حاجة ما تصرى لهم حتى حاجة. نروحوا la table de nuit. La table de nuit ديالنا فيها 50 سنتيمتر، الارتفاع تاعها 1 متر 18. Voilà فيها زجاج برونز ب les pieds Gazelle en bois rouge، la finition très bien finie، et puis un seul tiroir télescopique. Voilà خاوتنا. Le lit ديالنا، le lit ديالنا فيه متر و60 على متر و90، يعني ال matelas اللي تجي فيه متر و60 على متر و90. Voilà le grand dossier يجي بال LED. Mais باش نوضحوا لكم الامور، من la table de nuit، la table de nuit فيه 2 مترات 75، من le grand dossier le petit dossier فيه 2 متر 38، والارتفاع تاعو متر 36 اللي حاب يخدم بها 13. من ال grand dossier le petit dossier خاوتي فيه 2 متر plus 38 هذه تاع le petit dossier coffre. Voilà Voilà la deuxième table de nuit. Le sommier coffre. Voilà le sommier coffre ديالنا خاوتي، يجي en bois rouge ب les amortisseurs غامق séparé en bois rouge كيما راه مبين خاوتنا. T'appuies عليه غير شوية يعاود يولي كيما كان. هذا يجي مجاني، ما تزيدوا لنا والو خاوتي، ال prix يقعد هو هو. نروحوا la coiffeuse. La coiffeuse ديالنا خاوتي فيها 1 متر 24، الارتفاع تاعها متر و90، تجيب les pieds Gazelle en bois rouge كيما la chambre كامل. فيها زوج بيبان في ال côté gauche droite، وفيها un seul tiroir télescopique plus هاد الدفة الصغيرة خاوتي اللي تجي لهنايا تحطوا فيها صوالحكم. Voilà la finition très bien finie. Voilà les pieds ديالها. هاد la coiffeuse فيها هنا deux tiroirs porte-bijoux صغار كيما راهم باينين في التصاور. Voilà لحقنا la dernière vue تاع la chambre Nouveau Gazelle. اللي نذكركم باللي السعر تاعها هو 14 مليون و800 مع النقل والتركيب والكرسي والسرير صندوق هديه من عندنا. تقدروا خاوتي تواصلوا معنا على الرقم 05 61 57 91 56، ولا على الرقم الثاني واللي هو 05 57 60 28 08. Sinon على les deux pages Facebook ديالنا تقدروا ديروا طالب وتخليوه لنا message ولا commentaire، حنا نعاودوا نتصلوا بكم. ولا خاوتي تقدروا تعاونونا في la page Instagram. وما تنساوش خاوتي تابوني وتشاركوا معنا les vidéos ديالنا sur YouTube، هكذا باش تعاونونا نسيو نلحقوا الاكبر عدد ممكن من الناس، فضلا وليس امرا خاوتي. اللي يقدر يعاوننا معليش، اللي ما يقدرش ما فيها والو، عادي خاوتي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، chambre جديدة و prix جديد. يعطيكم الصحة وسلام.